أكثر شخص ألهمك بحياتك المهنية؟ أخي أنس هو أول شخص أعطاني فرصة إني أنا أجرب بمتجر إلكتروني خارج البلد. أخي أنس هو أول شخص وقف مع صفاء بطريقة غير مباشرة، فتح باب التخصص المتاجر الإلكترونية كان هو. لما بلشت تطلع لي مشاكل بموضوع الدفع وحظر سوريا من موضوع الدفع وهي القصص، كنت أنا عم دور على بديل كيف ممكن أنا أحسن حل مشاكلي وأحسن استقبل فلوسي. فكان أول شخص بيساعدني وبيعمل لي PayPal كان أخي أنس. لما قررت إنه لازم أنا أحل موضوع هذا ال system أو حل موضوع الدفع خارج البلد، كان أول شخص بيزد جملة قدامي وبيقول لي إنه دبي فاتحة فكرة الشركات لغير الناس اللي غير مقيمين، يعني مقيمين بس ما بيقعدوا فيها، كان أخي أنس. ففينا نقول كل أبواب الخير بعد الله سبحانه وتعالى اللي فتحت كانت فتحت بفضل أخي أنس. صحيح.